السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. قبل هلأ عملت رغوة الكابوتشينو وكتير حبيتوها، بس أكتر طلباتكم كانت إنه بدكن إياها من دون ماكينة وبطريقة كتير سريعة. اليوم حنعمل رغوة الكابوتشينو بثلاث مكونات فقط من دون أي ماكينة بالإيد. حنعمل هيدي الرغوة بقوام كتير حلو وطعم كتير طيب. بأي مرطبان أو وعاء فينا نسكره ونقدر نخده ونحركه بسهولة. بدنا نحط 4 ملاعق كبار من النسكافيه. الكمية بتعملنا رغوة بتكفي ل4 أكواب من الحليب، وإذا كنتوا ما بدكن تكتروا كتير رغوة بكل كوب فبيعملكن عدد أكواب أكتر من 4. هيدا نوع النسكافيه اللي عم بستعمله. فيكن تستعملوا طبعا أي نوع من القهوة سريعة الذوبان. وهلأ بدي ضيف عليهم 4 ملاعق كبار من السكر. حسكر المرطبان وأخلطن شوي حتى بعدين يتسهل علي الخلط أكتر، بس بدي ضيف المي. وهلأ منضيف عليهم 4 ملاعق كبار من المي. المي ما لازم تكون ساخنة، بحرارة الغرفة، وفيكن كمان تكون باردة. أهم شي ما تكتروا مي أكتر من هيك حتى ما تطلع معكن الرغوة كتير سائلة. هلأ في طريقتين لنعمل رغوة الكابوتشينو، فينا بالإيد بإننا نخض المرطبان، وفينا بالملعقة بإننا نضلنا نحرك لحتى تتشكل عنا الرغوة. أنا حأدمج الطريقتين بين بعضهم. أول شي ححرك شوية بالملعقة دقيقة أو دقيقتين، بعدين حسكر على المرطبان وخده شوية بالإيد تقريبا شي 3 دقايق أو 4 دقايق حتى نحس إنها بلشت تتغير لونها وتصير كريمية أكتر. هلأ حورجيكم بس تخطها كيف حيتغير لونها من غامق ليصير شوية أفتح. بدها شوية قوة بالشد، فإذا عم نخض بشكل كتير خفيف بتطول كتير معنا. كل ما قوينا أكتر كل ما حصلنا على النتيجة بشكل أسرع. حتى نوصل لهيدا اللون هون حوقف وحأرجع للملعقة، لأنه بالملعقة حأرجع أحصل على قوام ماسك كمان أكتر، خاصة إنه الخط بالإيد كتير بتعب. فنوعت بين الاتنين هيك بنحصل على النتيجة، بنكون خلطنا بين الطريقتين. هلأ صار اللون عنا هيك والقوام هيك. ما حأكتفي بهيدا القوام، بدنا اياه اسن اسمك. فبالملعقة بهيدا الشكل بشكل قوي وسريع بدنا نحرك ونخلط حتى يشد عنا أكتر. شايفين كيف القوام اتغير عنا؟ وكمان إذا شدينا أكتر بالخلط كمان بيصير بشد القوام أكتر. مثل ما شايفين هلأ شديت شوي رجعت أكتر بالملعقة، وهيدا القوام اللي حوقف عليه. أهم شي بهيدي الوصفة إن نضلنا نخلط أو نخض المرطبان بشكل قوي لحتى نحصل على القوام المطلوب. إذا طول شوي عندكن وما عم يعطي النتيجة المطلوبة ضلكن عم تستمروا بالخلط حتى توصلوا لهيدا القوام ولهيدا اللون. وهيك بنكون خلصنا رغوة الكابوتشينو. طبعا فينا نستعملها مباشرة دغري، بنخلطها مع الحليب الساخن. مثل ما شايفين قوامها كتير حلو وكتير عاطية قوام كريمي ولون كتير حلو كمان، والطعم رائع. طبعا اللي ما بيحب يشرب المشروبات السخنة مثل نسكافيه بالسكر حتكون هيدي الوصفة شوي حلوة عليه، فما يكتر كتير بالكوب ويعوضها كمان بالنسكافيه حتى يعدل الحلاوة. وهلأ للتقديم منحط كوب الحليب الساخن وبدنا نحط رغوة الكابوتشينو. طبعا عندكم حرية الاختيار، فيكم تحطوها بالبداية قبل الحليب، فيكم تحطوها آخر شي كمان فوق الحليب. أنا هلأ ححطها دغري فوق مشان ورجيكم كيف قوامها وكيف عم تنخلط، وانتو حسب الرغبة بتجربوا بتشوفوا انتو شو عم بتفضلوا. بتحطوا المقدار اللي بدكن اياه حسب انتو كيف بتحبوا كثافتها وكيف بتحبوا طعمها وحلاوتها. منحرك شوي لأنه هي جامدة ومنا سخنة، فبدها شوية حتى تدوب بالحليب الساخن. بهيدا الشكل مثل ما شايفين بندمجوا جوا بعضهم وبيعطي طبقة كتير طيبة على الوجه وطعم كتير طيب كمان للحليب. حزيد عليها كمان شوي حتى تعمل طبقة كريمية أكتر من فوق. بالضبط بهيدا الشكل انتو بس تعملوها بتصيروا بتعرفوا معياركم انتو قديش عم تحبوا حتى توصلوا للطعم اللي انتو بدكن اياها. بتضيفوا بتزبطوا النكهة على ذوقكم. الحلو بهيدي الوصفة إنها من دون أي ماكينة بتنعمل، بس بالملعقة وبإيدينا بنحصل على هيدا القوام وطعم كتير طيب. بتتحضر قبل بوقت، بس يكون علينا نضيف الحليب السخن وبتصير جاهزة عنا.
حزين الوجه بشوية كاكاو، فيكن تزينوا كمان بالنسكافيه حسب الرغبة، وبيتقدم مباشرة ساخن. كتير بنصحكن تجربوه، تعملوه لعائلتكن ولضيوفكن كمان، إن شاء الله كتير حيحبوه وكتير حيعجبكن. بتمنى تجربوه، تعطوني رأيكن فيه. صحتين وهنا.